اشتري ويندوز اصلي مدى الحياه من موقع في اي بي اس دي كي، وعندنا نسختين، نسخه هوم ونسخه برو. السعر الاجمالي 19.76، وفي عندك كود خصم يصبح الويندوز بسعر 17.78، واستخدم كود الخصم W2W. لما تشتري عن طريق البايبال على طول بيجيك الكود داخل الموقع، تنسخ الكود زي ما انتم شايفين عن طريق الموقع وتروح للبحث، تضغط WIN وتروح لكلمة اكتيفيشن وتغيير مفتاح الويندوز، وتلصق المفتاح والويندوز اصلي مدى الحياة. يا هلا ومرحبا شباب، واليوم جايب لكم تجميعة معظم القطع من MSI، من باور سبلاي لكرت للوحة لتبريد، حتى كمان الاس اس دي، ناقصهم بس الرامات ويصير الجهاز كله MSI. طيب الكيس موجود عندي هنا، اسمه فولكس R100، هذا هو قدامكم شايفينه. الكيس هذا صراحة متكامل، بس مو احسن من الكيسات اللي زي حق لاين لي، لكن ان شاء الله بهذا الفيديو بنركب التجميعة كامل، ما بجي وانا اركب، وبنفس الوقت بنختبر الاداء على العاب قوية على دقة الفل اتش دي، وايضا ال2K وال4K. وقبلها بنشوف لوحة الام، نستعرض مداخل ومخارج، ونشوف اللوحة لمين بالضبط، وبنجرب عليها ان شاء الله 12900K. المعالج شايفينه قدامكم، معالج اسطوري، لكن ان شاء الله يجمل معايا التبريد هذا وما تكون الحرارة مرتفعة. معروف جيل 12 اهم شيء يكون عندك سوكت 1700، ما في سوكت 1700 الحرارة بتكون عندك مرتفعة، اصلا التبريد ما حيركب، حتعاني من حرارة. عموما عرفنا القطع، وايضا عندنا اس اس دي سرعته 7000 من MSI، وعندنا برضه رامات من كينغستون بتردد 5200. خلونا الان بشكل سريع بركبها وبنشوف. ايضا عندي كيبورد RGB اسمه GK 50 عفوا، متعينكم. وعندنا برضه ماوس فيها RGB، الشعار فقط GM 41، طبعا كاتبين انها خفيفه. هنستعرضها بشكل سريع وبعدها ندخل في الاداء. الباور سبلاي برضه من MSI باسم A850GF MBG 80 بلس. فالباور هذا ما ادري مكثفاته ياباني ولا لا، ماني شايف، بس غالبا MSI بتصلح لك باور زي الفل. خلينا الان ندخل على اجيب لكم الجهاز راكب وبعدها ندخل على البنش مارك، فخليكم معايا. بسم الله وعلى بركة الله. زي ما شايفين حنستعرض اللوحة بشكل سريع. عندنا زد 690 الكربون واي فاي، فيها TPM فعل دايركت، اللي يبغى يثبت ويندوز 11 ثبته، غالبا حيكون على جيل 12. بسم الله وعلى بركة الله. هذه دائما القطعة تكون فيها الواي فاي، شوفوا كيف الشكل، شايفين؟ يا سلام. رجعها مكان عشان ما تضيع، لانه ما حيكون لها استخدام الحين. يعني اذا انت تبي استقرار ونت، شبك في هذه القطعه. طيب هذه اللوحه بشكل عام في معاها ملحقات سلك RGB اكستنشن، يعني اذا عندك مثلا مبرد سلكه قصير استخدم هذا، حلو. عندنا كتيب ارشادات واستيكرات، ويوريك اللوحه كم تدعم، هي غالبا بتكون فوق ال 6000. وعندنا الصواميل تبع الM.2، وعندنا هذا الشيء تنظف فيه اللوحه، يا سلام. وعندنا برضو اسلاك مفكات تفك فيها المذر بورد. وعندنا برضو الساتا فقط بيعطونك 2، يعني اذا بتركب هرسكات اضافيه حتحتاج تشتري كمان معاها اسلاك ثانيه. عموما هذه اللوحه بشكل عام من الخلف شوفت عينكم، فيها واي فاي 6 وفيها بلوتوث، حنيجي عليها تمام. طبعا هذا DDR5، انتبهوا تروح تشتري DDR4 وتروح تشتري بعدين DDR5 رامات ويلا وتتورط. طيب بشكل عام هذه اللوحه
بسم الله ما شاء الله، لوحة متكاملة. طبعا أول منفذ بيجيك الجين 4 للاس اس دي الام دوت 2. طبعا احنا بنركب تبعهم وبنثبت عليها النظام وبنسوي بنش مارك. السوكت يا شباب اختلف، شوفوا كيف صار شكله في طول. وانتبه لمبردك، مبردك اهم شيء يكون سوكت 1700. طبعا اللي مزعلني الان في اللوحه هذه انه ما فيها نفس هذه عشان تحمي لك منطقه الرامات، انه في بعض الاحيان نضرب الطاوله الشاشه تظلم عنده الرام يفصل، فلا تضرب. عموما اللوحه طبعا نقدر نركب عليها 4 ام دوت 2، 1 2 3 4. وهذا طبعا الجيل الخامس. يعني على سبيل المثال اذا انا بستخدم اللوحه هذه بركب كرتك بالاداء الكامل بيكون في الفتحه الاولى، وبركب قطعه تسجيل هنا وقطعه تسجيل اخرى هنا او كرت صوت. اللوحه فيها برضو ار جي بي ادرسبل وار جي بي عادي، شوفت عينكم شايفين؟ هذا الزر تتحكم بالار جي بي اللي موجود في اللوحه، تقدر تقفله، اي مراوح مشبوكه اي شيء تقدر تقفل. عندنا برضو ار جي بي ادرسبل في المنطقه هذه 1. ايضا اللوحه فيها كم مروحه نقدر نشبك؟ عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 مراوح اقدر اشبكها على هذه اللوحه عشان تشتغل اللوحه كويس. يا حابة تركب ال8 بن الاثنين هنا، تمام. الساتا عندنا 6 زي ما هي هنا، شايفين 6، شوفت عينكم. طبعا اللوحه جيل 12. وركزوا معايا، المنافذ اللي موجوده هنا كلها يو اس بي 3.2. عندنا فتحه الشبكه اقدر يعني اوصل سلك وتوصل الى 2 جيجا ونص. وعندنا برضه التايب سي وفيها واي فاي 6 وبلوتوث 5.2 وعندنا الفلاش بايس. يعني على سبيل المثال لو نزل جيل 13 اقدر اركب المعالج واحدث يدوي. يعني غالبا بتكون شاشه سوداء او تكون انت من اول عندك معالج وتكون محدث اللوحه، ما هي محدثها على طول اضغط الزر وحدث. وهذه الفتحات بشكل عام. عموما هذه اللوحه قدامكم وبتدعم حتى 128 جيجا رامات الى 6000. الان اللي في السوق متوفر فقط ال 5200، بتحصل 6000 ويا حبذا تاخذ من الشركات المعروفه. طبعا البانل هذا يوريك الاخطاء، اذا عندك مشكله حراره، عندك مشكله رام ما هو راكب، طلعت لك صفرين، عرف ان عندك مشكله في المعالج او في السوكت. بشكل عام هذه اللوحه خلاص كاربون، فيها كل شيء تحتاجه. يعني مو نقول لوحه الاحلام، كل شيء فيه واي فاي، بلوتوث، 128 جيجا رام، تردد عالي، ار جي بي ادرسبل، ار جي بي عادي، 8 مراوح منافذ. لكن انت عندك يو اس بي 3 واحد فقط وعندك التايب سي واحد. يعني على سبيل المثال لو جبت كيس ترى وفيه يو اس بي 2 يو اس بي 3 منفذين، حتستخدم واحد فقط. لكن تقدر تجيب ادابتر الى اليو اس بي 2 هنا عندك منفذين وتقدر تشبك اليو اس بي 3 تبعك زي كيسات لاينلي. عموما دون انتظار حندخل على طول الان في التركيب بشكل سريع، وعلى طول بجيب لكم التجميعه كامله وحنركب هذا المعالج الجميل الاي 9. شوفت عينكم ان شاء الله، بس يا فوكس لا تفشلني. 12000 لمعه، 12900 كي. ما حنكسر سرعته، حنخلي كل شيء طبيعي وحندخل على البنش مارك. اوكي يلا اشوفكم والجهاز راكب كامل.
لا تبى التركيب بنجاح، شوفت عينكم ما شاء الله كل شيء متناسق، ناقصه بس اسلاك اللاين ليج ويطلع فلالي. عموما انا رفعت الرامات الى 5200 ترفعها عن طريق البايوس. والاخر ندخل على السكور. سكور وصل 4040 نقطة في السيني بنش ار 15، لكن للاسف الحرارة مرتفعة، معناها التبريد ما فاد. حق كورسير افضل رغم اني مركب ال 1700 والحرارة مرتفعة. عموما الان دون انتظار حندخل على البنش مارك، وجربت 4 العاب على دقة الفل اتش دي وال2 كي وال4 كي، واخليكم مع البنش مارك. Go, go. Securing Echo 1. Hostiles control Sector Alpha. ويعطيكم الصحة والعافية على المتابعة، ورأيكم يهمنا بخانة التعليقات. التجميع تستحق أم لا؟ كل شيء مأساي ما عدا المعالج والرامات. نشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.